انا سميتي كريم، عندي 20 عام، كنقرا. كل صيف كنت كنسافر بحال اي واحد من بعد عام ديال القراية فاش كيسالي كيبغي يمشي يديفولا. واحد العام سالينا القراية وجا الصيف، فكرنا انا والدراري صحابي علاش اللي ما نمشيوش للغابه نخيمو ونجربوا هاد المغامرة اللي عمرنا درناها. جمعنا حوايجنا وكل شيء وشدينا الطريق لواحد الغابة بعيدة على المدينة اللي حنا فيها. فاش وصلنا لتما الولد صاحبي اللي كان سايق تلف على الدخلة ديال الغابة، وحتى حنا هكاك. Google Maps كان كيعطينا بلي الغابة كبيرة وعندها بزاف ديال الدخلات، ولكن حنا اختارنا وحده والصراحة كانت الدنيا خاوية. وصلنا بكري وكان نهار الحد، يعني normalement كتلقى العائلات جايين في داك الوقت. استغربنا انه ما كاين حتى واحد، بقينا نقولوا ياك ما نكونوا تالفين على الدخلة ديال الغابة الرئيسية وما تكونش هادي. شفنا واش كاينه شي بلاكه اللي تقدر توجهنا وتورينا الطريق، ولكن ما لقينا والو. بغينا نرجعو، خفنا نضيعو الوقت ويمكن نلقاو شي واحد اللي نسولوه. دخلنا عادي الغابة، بدينا كنضحكوا مع بعضياتنا، خالقين جو زوين. صايبنا الخيام ديالنا، حطينا الحوايج، جبدنا بغينا ناكلو، وجاتنا واحد الراجل كبير في العمر جا قاصدنا وقال لنا سيروا بحالكم قبل ما تندموا. الصراحة بقينا كنضحكوا وكنتنمروا عليه، قلنا هذا يمكن شي حمق. هو غادي وكيشوف فينا وكيعاود نفس الجملة، ما ديناهاش فيه. داز الوقت بدا كيظلم الحال. واحد من الدراري قالنا غادي نمشي نجمع شوية ديال الحطب باش نشعلوا العافية، وواحد اخر كان كيريقل هكا الطاجين باش نتعشاو. انا قلت لهم غادي نرجع للطوموبيل باش نجيب الماء. المهم خليتهم ومشيت، بقيت غادي في الطريق. في الاول تلفات عليا، ما عرفت فين حطينا الطوموبيل. واحد شوية وهي كتبان لي. فاش كنوصل لتما كنشوف شي حاجة غريبة، شفت واحد المراة عطيني بالظهر جالسة على الطوموبيل من برا وكيبان لي غير شعرها مطلوق. زدت قربت منها كيبانوا لي رجليها طوال بزاف. ديك السيدة ما كانتش عادية، كانت في شكل. داكشي اللي شفتو بعيني كان غريب. غوت وهي تدور عندي بالزربه، وجهها كيخلع، ضحكت ضحكه خبيثة، سنانها كوحل، عينيها في شكل. ما حسيتش براسي، رجعت للغابه كنجري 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 كنلهت. صحابي داروا بيا مالك مالك، ما قدرتش نشرح لهم، قلبي كان غادي يسكت بالخلعه. فاش فهموا مني الموضوع حسيت بهم بحال ما تيقونيش، حيت حنا بعض المرات كيكون بيناتنا بهاد البلانات ديال الكذوب كنضحكوا مع بعضياتنا، داكشي علاش ما تيقوش. بصح القصة غريبة ما يمكنش يتيقها شي واحد. بقينا جالسين، جبت صاحبي الجيتاره ديالو بدا كيمزكنا شوية وكيغني. انا الصراحة بقيت مخلوع، ما قدرتش ننسى داكشي اللي شفت. هو يقول لي واحد صاحبي سير جيب لنا الماء من الطوموبيل، وبدا كيضحك. قلت لهم والله ما نمشي، بقاو كيضحكوا عليا وهو يمشي واحد اخر. حنا بقينا جالسين كنتسناوه انا وصاحبي الاخر. صراحة تعطل علينا بزاف. داز الوقت وبدينا كنتخلعوا. صاحبي اللي معايا بدا كيتيق بداكشي اللي كنت شفتو وعاودتو ليهم راه صحيح. اتفقنا انا وصاحبي ما غنتفارقوش، نوضو نمشيو للطوموبيل باش نشوفوا صاحبنا الاخر. جيت انا قلت له شوف انا راه ما مرتاحش نباتو هنا حتى ليلة، غادي نجمعوا الحوايج ونرجعوا بحالنا. يلا بدينا كنجمعوا داك الخيام والحوايج وحنا مخلوعين، كنسمعوا اصوات غريبة ما كانتش ديال الحيوانات، كان الصدى ديال شي واحد كيعيط لنا بالسميات ديالنا بالواحد، الصوت ديال الضحك خلعنا ديال بصح. بقوة الخلعة سمحنا في الحوايج وهربنا، هزينا غير التليفونات، شعلنا الضو ديال التليفون، غاديين في الطريق وما عارفينش فين غاديين. كنت كنحس بالشجر كيعرض لينا الطريق كيخليناش ندوزو. صاحبي بقوة الخلعة تعكل وطاح. الله يا ربي شهاد العكس، هادشي اللي كان ناقص. بقيت نفيق ودغيا يلاه دغيا كنحسو بالزطامي ديال شي واحد جاي عندنا، داكشي كيقرب، كنشوف غير الظلام كيبان لي والو. صوات ديال شي واحد كيعيط لينا غير بسمياتنا وما كيوقفش. صاحبي ناض بالزوز تكا عليا وبقينا غاديين في الطريق. المراة اللي شفتها جالسة في الطوموبيل حتى وقفت حدانا، ما عرفت منين جات. بقينا مصدومين غير كنشوفو، حتى الركابي باش نهربو ما كاينينش. هي هذيك بقينا هاربين هاربين وراجعين للور، ما عارفينش فين غاديين، القلب ديالنا غيسكت. وصلنا لواحد البلاصة ما بقيناش عارفين راسنا فين. كينا على واحد الشجرة كنصونيو على صاحبنا الاخر، ال réseau والو. بقينا هكاك مكمشين حتى وصل الفجر وبدا الضو كيبان. نوضنا مشينا للطوموبيل، كيبان لينا صاحبنا سخفان وغايب على الوعي. فيقناه، فاق كيشوف فينا ما كيهدرش، كان ماشي طبيعي. ما فكرناش بزاف، دخلنا للطوموبيل، ديمارينا، مشينا بحالنا، كلشي ساكت. صاحبنا الحدود اللحظة كيتعالج عند طبيب نفسي وما عارفينش حتى شنو وقع في ديك الليلة المشؤومه. وحتى انا وصاحبي الاخر لدابا كنفكروا في داك النهار، ولات عندنا فوبيا من الغابة، حيت الصراحة دوزنا اكفس نهار في حياتنا. الحمد لله رجعنا للحياة وما فقدنا حتى شي واحد.